السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. ما قبل ما نبداو la vidéo، كيما العادة نبداو نهارنا بصلاة وسلام على حبيبنا المصطفى. دائما نقول لكم خياتي، كي تحبوا تسمعوا ام ريتاج ما عليك غير تحطي التليفون فوق ال potager وتغسلي هذوك الماعن ولا تنقي الفريجيدار، ما تبقايش شداتو وتفرجيني، ما عندها حتى معنى. اللي راكي تسمعي فيا شوفي وقت خلي la vidéo تاعي العشية الغدوه من ذاك يكون عندك الشغل ولا راكي عجزانه، حطي la vidéo واسمعي برك، ماشي شرط تبقاي تشوفي هكذا باش تدي الفائده، وفي نفس الوقت راكي تخدمي شغلك. عاودي حساباتك يا مدام، عاودي حساباتك مدارة وجديد. الدنيا هذه ما بقاش فيها قد اللي فات، سبحان الله، كما يقولوا واش رانا نشوفوا، لا اله الا الله محمد رسول الله. بالمناسبة هذه نترحموا على اللي ماتوا، في اللي سمعنا حكايتهم كامل، اللي طاحت ال car في الحراش. والله العظيم يا البنات، من ذاك يجونا هكذا مصائب نشوفوهم ولا نسمعوا بهم يخلوك تعاودوا حساباتكم وتشوفوا باللي الدنيا هذه اللي راكي انتيا مهمومه في دارك وتبكي وتنوحي وتقولي انا علاه ما عنديش هذيك الحاجة، وانا علاه ما عنديش هذيك الحاجة، وانا ماشي عايشه كي اختي، وانا ماشي عايشه كي سلفتي، وانا ماشي عايشه كي جارتي، وانا ماشي عايشه كي فلانه. عاودي حسابك حبيبتي، على جال باللي لو نهار تقدري ما تكونيش في الدنيا هذه وما تفيدك لا جارتك لا اختك لا عمتك لا خالتك لا جد ماليهم، واحد ما يفيدك غير فعلك. عاودي حساباتك حبيبتي، والحاجات اللي الانسان ما يقدرش يوصل ليهم ولا يشوفهم بعاد، كما نقول لكم دائما السعي مهم في الدنيا هذه. الحاجة الثانية ما تديروهمش في قلبكم لدرجة تاع تبغوهم، كما يقولوا هذاك الحب ربي سبحانه قالها يحبون المال حبا جما. الوقت اللي رانا فيه المال يدير طريق في البحر، سبحان الله على بالنا بها هذه، mais ما تكونيش متعلقه بهذاك المال لدرجة كبيرة. انا نعرف عباد يعبدوا المال، يعبدوه لواحد الدرجة، يحرموا نفسهم من بزاف حاجات غير على جال دراهم، ما يعيشوا حياتهم ما حتى حاجة، مهم دراهم دراهم دراهم. وفي نفس الوقت كاين ناس ما عندهمش دراهم ويبقاو يخموا في هذوك الدراهم، يخموا ويحسوا بلي حياتهم ما تسوى حتى دورو لو كان ما يكسبوش هذوك الدراهم. عندهم عشق وحب كبير للمال، وفي نفس الوقت ما يقدروش يوصلوا ليه، ويبداهم هذاك الاكتئاب وتقول لك وانا على هنا ماشي عايشه هكذا، لا لا ما عنديش هذيك الحاجة، وبزاف حاجات من هاد الحاجة. من داك نشوفوا قصص نعاودوا حساباتنا. انا وحده يا البنات شفت الصباح هذيك الكارثة اللي وقعت في الواد تاع الحراش، والله العظيم تولي تقولي الحمد لله الحمد لله يا ربي، الحمد لله الليل والنهار، ما كان لي يا ربي نسافر، ما كان لي نعيش هذيك المعيشة اللي كانت في بالي، ولا الحمد لله راضية بمعيشتي، راني مستورة، راني صحيحه، راني بصحتي، الدنيا وما فيها. والله العظيم نخدموا دوكا شوية على دنيتنا وشوية على اخرتنا، كيما نقول لكم دائما شوية للشحيحه وشوية للرويحه. mais اذا مازالك غافله راكي تشوفي بعينك واش راه يصرى، وراكي تشوفي باللي لو نهار كما يقولوا دوام الحال من المحال، باللي لو نهار ما تعرفي واش راح يصرى في الدنيا هذه، اللي راكي تخلي صلاتك غير على جال الشغل تاع الدار، ولا غير باش تقومي بولادك، ولا تقولي ما عنديش الوقت، ولا ما عنديش الوقت بزاف حاجات تدوش تصيبي هذاك المشكل. اللي ما عندهاش الوقت تعاود حساباتها على جال هذوك دراري ما راحين يفيدوكم كما نقول لكم دائما، وبزاف حاجات وحاجه ما راح تفيدك. كاين اللي يغيظها تدواش غير على جال شعرها ينجبد ومنا ومنا. ما ندخلوش في الغموقات. نقول لك حبيبتي اللي راكي تسمعي فيا، ونعرف بزاف الناس راهم يتبعوا فيا، ماذا بيكم تعاودوا حساباتكم خياتي، surtout الصلاة الصح. الانسان من داك يتهاون، غير يخرج كاش بلاصة ولا هذاك الظهور يستهزالو، العصر يستهزالها. mais عاودي حساباتك، ولازم نعاودوا حساباتنا لبزاف حاجات باش تعيشي نتيا صح مرتاحة. اذا بعدتي على طريق ربي سبحانه اكيد راح تعيشي في قنطه. ديري واش فات خلاص، كما يقولوا ربي غفور رحيم. واش راه جاي من دقيقة اللي راكي ناوية تبدلي فيها حياتك، بداي طريق جديدة. اللي فات ربي كما يقولوا هو عالم بالحال ويعرف الاسباب ويعرف بزاف حاجات. الانسان كي يكون مستهزئ، mais التوبة كما يقولوا اذا جات وانتيا صحيحه وانتيا بكامل قواك العقلية، كسبتي بزاف حاجات، كسبتي رضا الله سبحانه وتعالى، كسبتي. كسبتي دنيتك وكسبتي اخرتك على جال الساعة تاعك اللي راه مكتبها لك ربي، ما تعرفيها لا انت لا واحد اخر. معناتها عاودوا حساباتكم خياتي، ما تجروش مور الدنيا هذه. الدنيا هذه والله احنا نجرو وهي تجري. الانسان يكون بصحته، اطلبي الصحة، اذا راحت لك صحتك ما ينفعوك معنك اللي راكي تشريهم بالملايين، ما ينفعوك، ما ينفعك والو. يبا خياتي عاودوا حساباتكم باش اذا لحقت ساعتنا وربي دا امنتو نكونوا كما يقولوا الواجبات تاعنا رانا نديروهم، وربي ان شاء الله ينظر لينا بعين الرحمة. هكذا خياتي اي وحده فيا راهي تسمع هاد la vidéo، نقول لك حبيبتي عاودي حساباتك. دائما نقول لكم ديروا هذيك النص ساعة تاع التامل، ريحي في البالكو تاعك كي تخرجي تروحي للبحر، ريحي وحدك نص ساعة، عاودي حساباتك، عاودي حساباتك وشوفي دنيتك على راهي معكوسة، شوفي على ما راكيش سعيدة، شوفي على ما راكيش مرتاحة نفسيا. كاين اللي عندهم كل حاجة mais هما الداخل ماشي مرتاحين نفسيا. علاه؟ على جل كما يقولوا خاصتهم الحاجة الأهم اللي هي بالك الصلاة، اللي هي قراءة القرآن، الذكر، الصلاة في وقتها، بزاف حاجات. ودايما نقول ونعاود رانا كامل سواسية، ما كاش اللي ما يخطأش وما كاش اللي ما يغلطش وما كاش اللي ما يتهاونش. mais اللي يتهاون ويعاود يولي الطريق، يتهاون ويعاود يولي طريق خير من الواحد اللي ما يبادرش، ما يديرش هذيك الخطوة باش يصلح الامر تاعو بينه وبين ربي سبحانه. نعرف واحد الانسانة كي تقولي لها صلي، واش تقول لك؟ انا ماني دايرة حتى حاجة في دنيتي، علاه حتى نصلي؟ انا ندخل الجنة. والله يا البنات كاين ناس يخمو هكذا، تقول لك انا ماني ندير حتى حاجة، ربي كيما يقولوا صلاة مانيش نصليها ربي يغفر لي، انا ماني ندير حتى حاجة في دنيتي، انا انسانه راني الحمد لله في داري، ما نلحق حتى واحد، واحد ما يلحقني، الصلاة شغل بيني وبين ربي سبحانه، انا الجنة ضمنتها. ما على بالهمش بلي الصلاة هي اساس الدين، واللي ما يصليش واللي يتهاون في صلاته اكيد ربي راح يعاقبه. والتهاون واحد يتهاون وواحد قاطع كامل الصلاة ماشي كيف كيف. هكذا دايما ندعو ودايما نطلبوا من ربي ان شاء الله يثبتنا. هذا ما كان النصيحة البنات. انا دايما نقول لكم كي نشوف باللي عندي شوية وقت ونحب نحي شوية على خاطري معاكم ونخرج هذيك الطاقة تاعي السلبية، ولا ماشي سلبية، نخرج هذيك الطاقة المشحونه فيا، نحب نقصر. على بالكم بلي انا ما عنديش مع من نقصر، ساكنة في بلاصة وحدي و jamais تليفوني صوني يا البنات، ما نكذبش عليكم. انا قطعت هذوك العلاقات اللي تشدك بالتليفون ساعة زوج سوايع تحكي لك حكاية ما كاش منهم، تجوز بك الوقت والوقت راه يمشي ونبداو نقطعوا في الناس وندوا الاثم وكامل. ما عنديش رقم الهاتف تاعي ما يصونيش، ما نكذبش عليكم، ما عندي اللي نعيط لها. انا وحده ما نعيط لحتى واحد وما يعيط لي حتى واحد، ماذا بيا اللي ما نعيطلوش ما يعيطليش باش ما خصنيش انايا، ما خصنيش كيما يقولون ندو ذنوب. على بالكم كي تبقاي تهضري فوق 10 دقائق عارفي باللي تبداي تجبدي في الناس، ومن بعد تجبدي في الناس تبقاي تهضري فيهم، ومن بعد ما تفيقيش لروحك. malgré انت نوعك ماشي من النوع اللي يهضر، mais كي تسمعي لاي واحد يجبد الناس ولا يحكي لك عن الناس ولا تبداو الحكايات من ومن، تروحي في طريق الخطا. على هذه صله الرحم كما يقولوا موجوبه، نعرفوا مكتا نعيطوا مكتا ما نعيطوش، مكتا نروحوا مكتا ما نروحوش، mais نسيو نقصوا الحاجات اللي يجيبوا لنا كما يقولوا يعمروا لنا هذاك الكتاب في باطل بلا حتى معنى. الانسان يتجنبهم قدر المستطاع، يحكم فمه، يحكم دارو، يحكم كما يقولوا الانسان يدير واش يدير غير باش يلقط هذوك شوية تاع الحسنات. ان شاء الله ربي يعفو علينا. ودائما نقول لكم خياتي ماشي معناتها كي رانا عايشين في الدنيا نخمو غير في الاخرة. ربي سبحانه قال كما يقولوا الرسول عليه الصلاة والسلام يدعي بهذا الدعاء: اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. في الدنيا نطلبوا المعيشة المليحة أكيد، ونطلبوا الحاجة اللي نتشهاوها نديروها ونشروها، ما فيهاش عيب، ربي خلقنا باش نعيشوا ونسعاو، وفي نفس الوقت ما نفرطوش في الآخرة تاعنا. هذا ما كان نديروا معادلة شوية من وشوية من. هذه هي خياتي، ان شاء الله نكون فتكم، وان شاء الله تترحموا على الموتى اللي ماتوا، ربي يصبر الاهل تاعهم، وكل واحد كما يقولوا كل نفس ذائقة الموت. اليوم عليا، غدوه عليكم، ورغدوه. راهي الدنيا واحد ما هي دايم الا وجه الكريم سبحانه وتعالى. المهم خياتي، انا دائما نقول لكم ما جيتش نفتي عليكم ولا نهضر برك، انا دائما نحب هكذا نمد كلام ان شاء الله يوصل لقلبكم، وانا في نفس الوقت راني ندي العبرة معاكم. اللي ما راهش ناوي يصلح من نفسه غير يعاود يتكاكا مع روحه ويعاود حساباته على جال الدنيا هذه. كل واحد ومقتدر يلحقوا الساعة تاعو برك، كما يقولوا المكان والزمان كيفاش يقولوها، كل واحد يدي واش راه مكتب له ربي سبحانه. واحد يموت في البحر، واحد يموت في الطريق، واحد يموت في الدار، كل واحد والخاتمه تاعو. اللهم احسن خاتمتنا يا رب. هذه هي خياتي، ربي يرحم جميع الموتى، ربي يرحم يما العزيزة ويرحم الاب تاعي. وكاين مشتركة طلبت كيف كيف الدعاء ليماها والباباها، ربي يرحمهم ويغفر لهم ويجعلهم من اهل الجنة يا رب العالمين. هذا هو البنات la vidéo تاع اليوم، كنت خفيفة ظريفة عليكم. ما تنسوش البنات ديروا كلامي بعين الاعتبار، وقعدوا مع روحكم وشوفوا واش من الحاجة اللي راهي خاصتكم. رانا كامل نخدموا شغلنا، ناكلوا نشربوا، mais الصح بالك الانسان ما راهش يديرو، بالك بزاف فينا راهم يسمعوا فيا. وحده فيكم بالك ما فتحتش المصحف من رمضان، راه داخل علينا رمضان ما فتحتش المصحف تاعها. فيقي حبيبتي، ديري، ما تقوليش ما عنديش الوقت، ما تقوليش انا عندي 4 دراري ولا 5 ولا 6 ما عنديش الوقت. كيما عندك الوقت راكي تشدي التليفون وتقصري وتكونيكتي وتسمعي في les vidéos وتشوفي في التيك توك، كيما عندك 10 دقائق في النهار تقراي القرآن تاعك ولا تقولي الأذكار تاعك. كنصيحة من عند أخت، لعل وعسى وحدة فيكم يتزعزع قلبها وتعاود كيما يقولوا الحاجة اللي ما كانتش ديرها تعاود ديرها. وربي يهديني ويهديكم أجمعين. تهلاو في روحتكم، تبخلوش عليا بجامية المشحاحات. واش نحكي لكم، شو راكو تشروه بالدراهم راه باطل خياتي، هذا ما كان. المهم تهلاو في روحتكم، مع السلامة.